السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. في هذه الحلقة غادي نتكلم على موضوع مهم، وغادي نتكلم لكم بواحد الطريقة، وغادي نعطي لواحد الشخص يقدم لكم واحد المدة قصيرة على هذا البرنامج المهم في الهجرة إلى كندا. تابعوا الحلقة من فضلكم، وشكرا لكم لأنها مهمة جدا في إطار التغييرات الأخيرة اللي كتوقع في هذه الهجرة إلى كندا وإلى المقاطعات الكندية. تابعوا الحلقة. Bonjour. Aujourd'hui, je viens vous présenter un nouveau programme d'immigration dans la province du Nouveau-Brunswick. La province a besoin de travailleurs et d'infirmiers, infirmières et leurs familles. Pour soumettre votre candidature, vous trouverez les documents à fournir à Immigration Canada. Vous trouverez également le formulaire à compléter à la fin de cette page. Je vous remercie et à bientôt. كيف قلت لكم في المقدمة وكيف تكلمت السيدة على هذاك الموضوع المهم ديال المهاجرون في نيو برونزويك، لأن مقاطعات هي كتكلم بالفرنسية، فيها الإنجليزية وفيها لي فرانكوفون. هادو دارو تما أبديت وباغيين الناس تدخل تشتغل، أصحاب كونديكتور، أصحاب الشاحنات والنقل الثقيل. سي سور خصها تكون عندك شويه الفرنسيه ولا الانجليزيه، سي سور باش تواصل، باش نكونوا واقعيين شويه، لان اللغه كتلعب دور، كتعطي اسبقيه للناس محتاجين ليهم. هاد لي دوموند كلهم غادي يسرعوهم باش يدخلوا اليد العامله الى هاد المقاطعه في اسرع ما يمكن تاهم، لان دابا راه بحال ولات في هاد المقاطعات الكنديه لاحظتوا كل واحد كيدير ميزاجور وكيصلح وكيدير ان سوبليس في البروغرام ديالو، وي باش يستقطبوا وباش يديروا لا سيليكسيون بالنسبه للناس المهاجرون يجيو. ملي كيهضروا هنا كوم ايميغرون فرانكوفون كانت مختصه بها كيباك صراحه قبل، كيباك هي اللي كتدخل لي فرانكوفون. دابا هاد لي بروفانس هادو راه لي زونغلوفون، ولكن ولاو كيعطيو واحد الاهميه واسبقياتهم لي جون فرانكوفون، راه تكلمنا عليهم في حلقات سابقه. لي زيتيديون اترونجي فوتو كيباك شويه عاوتاني بالنسبه للناس اللي باغي عنده الرغبه في كندا، اما كيف كنقول عنده داك الحب ديالو في كيباك، هذاك موضوعه وشغلو هذاك. انا كنهضر الا بغيتي تيلاغجي لي شونس ديالك، يعني تاخذ فرص اكثر، لانك قد ما خرجتي المقاطعات اللي ما فيهمش البشر الناس غيقبلوك، ولكن دائما بشروط، دائما الله يخليكم. embaucher un recruteur. هذا لو سيت سي ان سيت غوفرنمونتال ديال ليميغراسيون نوفو برونزويك. علاش غادي نتكلم عليه وكيف عطيتكم السيده تكلمات، لان عندهم واحد الحاجه كبيره جدا في الصحه. عندهم مشكل بمعنى كلمه، عندهم مشكل، وي عندهم مشكل في نقص يد العامله، الناس اللي في الصحه، تمريض، طب، مساعدون، ما تسمعوش على لي زانفيرميير، لي فيزيوثيرابيوت، لي زيرغوثيرابيوت، كلشي هاد الناس هادو اللي عندهم دي زيكسبيريونس لي كومبيتونس في لا سونتي. عندك اللغه، عندك ليكسبيريونس، قدم على هاد المقاطعات، فوزالي ريان بير الا كانت عندك دائما رغبه. انفورماسيون بور لي انفيرميير فورمي ا ليترونجي، كنظن راه تكلمات السيده فيه، وغنخلي لكم الرابط ديالو، لان وغنشرح لكم كيفاش تطبقوا، وغادي نشرح لكم كيفاش تابليكيو ديريكتومون. يعني شوف ليميغراسيون دارت سي غار ان ليميغراسيون كدير واحد روبريك خاصه بشي مهنه. انا كنعرف البرامج ديال المقاطعات وديال هاد لي لوا ديميغراسيون، لاحظتوا في المقاطعات الاخرين ما كاينش دير اون باج سبيسيفيك لواحد الميتي، كايناش هادي. هاد نوفو برونزويك داروها، يعني باش غادي نقول لكم محتاجين اليد العامله بواحد الحده كثيره وكبيره، مونك انارم، يعني كبير. ريكروتمون انترناسيونال، هاد البرنامج ديالهم كيفاش غادي تيميغري تابليغ نوفو برونزويك. ايفينمون دو ريكروتمون انترناسيونال افنير، شنو نبغي نقول لكم، شوفوا مزيان الله يخليكم. افنير، وما تنساوش الناس اللي ما شايفوش الحلقات ديالي رجعوا الحلقات، راه كاين ديستيناسيون كندا راه جايه تسجيل
الناس اللي بغات تسجل تدخل لهاد المقاطعات. كاين لي 3 نوفو بروجي، راه كاينه واحد المنافسه بين المقاطعات بهذا المعنى. شوفوا كيفاش اش دارت لابرادور، اش كدير اونتاريو، البرتا، ها نوفو برونزويك. راه منافسه بواحد الطريقه كيتنافسوا على المهاجرون، ولكن دائما المهاجرون كيستوفوا الشروط. لي زيفينمون افنيغ هما كلهم اش غادي يديروا، فين غيستقطبوا employeur spécifique, foire internationale d'immigration Nouveau-Brunswick, événement virtuel de recrutement infirmière. Décembre, les infirmières qui كيسمعوني événement virtuel يعني par Zoom, par Skype. Le temps 2020 foire nationale d'immigration nouveau. هذا غادي يديروه par Skype، وهاد لي دات دابا نعطيهم au fur et au mesure ان شاء الله. كتجيو لهنا دائما قبل ما الناس بغات ابليكي في هاد لي بروغرام هادو، بروغرام ديميغراسيون، بروغرام ادميتون فوزيت فرانكوفون، حاولوا الناس اللي ما عندهاش مؤهلات عاليه. راح كنشوف انا التساؤلات ديالكم، ما عندكش اللغه يعني لي تيست اسي بوسي كيف كنقولوا دي بون ناس بهذا المعنى بالعربيه. ما عندكش نقاط عاليين في الفرنسيه ولا في الانجليزيه، ما عندكش دبلومات عاليه، ما عندكش كيفاش غادي نقولوا بون العمر شويه ما كيلعبش دور. حاولوا الحل الوحيد بالنسبه لكم كنصيحه عقد عمل، تابليكي في المواقع اللي كنعطيكم وكاينين في المواقع الحكوميه، تابليكي على عقد عمل، سجل راسك وابليكي. شوفوا رجعوا الحلقات كيفاش كتابليكي. الحل الوحيد بالنسبه لكم نتوما عقود عمل. اما الناس اللي عندهم مؤهلات، عندك اللغه، عندك العمر، عندك ليكسبيريونس دو طرافاي، عندك ان دومين تري سوليسيتي تري دوموندي هنا كمثال هاد لي زانفيرميير، نتوما غادي تدخلوا بلونطري اكسبريس، لان نتوما تيفاليو باش ما ديروش اخطاء بحال شي ناس كيف تكلمت عليهم. رجعوا الحلقه ديالي كومون ايفاليي اسكو vous serez capable de présenter une demande oui ou non. راه كاينه حلقه خاصه بها سيت غوفرنمونتال ديال ايميغراسيون سي سي ايميغراسيون كندا، وتيفالي le statut, le profil ديالك. لا جاك لو كود دو ريفيرونس ça veut dire vous êtes pré-sélectionné, pré-admis. خاصك تريسبكتي قبل ما دير هادشي. سير دير الاختبارات لي تيست لينغويستيك، ضروري خصكم ديروهم. الناس صحاب لونطري اكسبريس خصكم ديروهم بلا ما تحاولوا تسكيبيو كيف كنقولوا سكيب، يعني تيفيتيهم. ما كاينش الحل، حتى هادوك سي دي بوين، فريمون دي بوين. بلا ما شي واحد يكذب عليكم لي لوا في هاد لي ريغلامون راه يسون ستابل فيكس ما كيتغيروش. تيست لينغويستيك سا دون دي بوين، يعني خصك ديرو بغيتي ولا كراسي باش تجي ديك دي بوين. اكسبيريونس كتعطيك دي بوين، لي ديبلوم كيعطوك دي بوين. هادشي راني شرحتو ما نكثرش فيه. الله يخليكم رجعوا الحلقه وشوفوا هادشي. كيف كتشوفوا غادي تشوفوا هنا الحوايج اللي كنتكلم لكم عليهم. راه لو لين غادي تدخلوا له هنا، نخليه لكم باش تابليكي. ولكن قبل ما تابليكي الله يخليك، ار بي هي ريزيدونس بيرمانونس، بريباريفو. شوف اش هادي غادي تقراوها راسكم مينيموم بلا بلا. اش كيهمني انا باش تكون ادميسيبل في لا ريزيدونس حتى تجيو مقيمون دائمون صحاب لونطري اكسبريس. بياس ديدونتيتي تكلمنا فيه، الباسبور، مسائل الدبلوم ديالك. تو اكزيج ان نيفو سكولاريتي، نو با ديبلوم ديتود كنديان، vous devrez fournir هذاك لي ديبلوم ديالك، الشواهد ديالك. تيست لينغويستيك شوفوا ELTS CELPP TF كندا TCF بور لو كندا، هادو راه بجوج مقبولين. TCF ولا TCF كندا بجوجهم هما تيست لينغويستيك. شروط lettre d'emploi de fournir les lettres d'emploi confirmant expérience. قلتها في حلقه سابقه، خذوا دي لتر من اللي عند لي زونسيان امبلويور اللي كانوا كنتو خدامين عندهم ادميتون ان نون وبدلتي المهنه، خذ اون لتر دو ريفيرونس كتسمى، يكتب لك انك خدمتي معاهم تاع دات تاع دات، بون فوزيتي كوريكت با كوريكت فوزيتي بيان، لتر دو ريفيرونس. هذه اش كيقولوا بها. هاد ادميستيو بروغرام ديميغراسيون être admissible à un volet programme avenant, bon, l'entrée express, pièce d'identité, diplôme d'études, TSF, رجعت ليها هادي، lettre d'emploi, c'est tout. ودخلوا على لو سيت ديال الغوفرنمون ديالهم باش ديروا لونطري اكسبريس. غنخلي لكم لو لين. قلت لكم وكيف قالت لكم السيده، لان السيده هذيك مواطنه كنديه اصليه، يعني في الميدان وعارفه هذا الشيء.
كنقول لكم وكنشجعكم باش تطبقوا، والناس اللي عندها هذه الرغبه باش دير هذه المحاولات، تغيير مشوار الحياه ديالها لهاد لي بروفانس، هاد المقاطعات نوفو برونزويك. وهذه راه ميزاجو قدموا ليها الله يخليكم دي ميتي سبيسياليزي، غادي تجيو راه فاصون نخلي لكم لو لين الرابط دائما في التعاليق. الناس كيسولوني انا راه دائما كنخليه في لي ديسكريبسيون، يعني بلا ما تسولوني فينا هو لي توجور لا. كتجيو كديروا تعمروا ايطوال سي اوبليغاتوار، برينون لو نون الكوريال، كونفيرمي الكوريال، كديروا هنا اي اجري يعني كتوافق ضروري، سويفا وكتكمل. هذه هي الاستماره لطلب الحصول على عقد عمل والاستقرار بنوفو برونزويك. اسهل ما يكون في هذا البروغرام، في هذه المقاطعه. جامي ان ايميغراسيون لو سيت غوفرنمونتال ديال شي مقاطعه كيدير لك استماره في لا باج ديالو. جي جامي في صراحه اول وحدين هما هاد نوفو برونزويك، يعني كنبين لكم القيمه وعلاش عملوا هاد القضيه هادي، عمروها. ولكن دائما خذوا وقتكم الله يخليكم، سويفون. انا جو بو با ما نقدرش لان هذا السيت غوفرنمونتال موقع خصنا نحترموا الخصوصيه. كنتمنى لكم الخير، عمروه الناس اللي فيهم الشروط. شكرا لكم.